ممكن ادخل يا بابا عشان انا عايزك في موضوع؟ خش يا ابني اتفضل. ازيك يا بابا؟ ازاي صحتك؟ عامل ايه دلوقتي؟ نشكر الله يا ابني، الحمد لله انا كويس تمام. انت عامل ايه يا ابني؟ اخبارك ايه؟ ازيك يا بابا؟ عامل ايه؟ وحشتني يا بابا. الله، انت هنا يا سمسم؟ عامل ايه يا سمسم؟ انت قاعد مع جدك ولا ايه؟ ايوه يا بابا، عشان انا بحب جد جد وحشني قوي. وانا بحبك يا حبيبي، ربنا يخليك ليا يا حفيدي، يبارك فيك. المهم انت كنت عايزني في ايه يا ابني؟ كنت عايزك في موضوع كده يا بابا. كنت محتاج 20,000 كده يا بابا، لو معاك تدوم لي سلف لمدة شهرين كده يا بابا، ان شاء الله هدوهم لك. وتعمل بهم ايه يا ابني ان شاء الله كده؟ عايز في موضوع كده يا بابا، اجيب شوية حاجات. حاجات برضه يا ابني، عليها وعلى ابوك الكلام ده يا ابني؟ ولا السنيورة مراتك حاكمة عليك اللي واخدة فلوسك بأول بأول على الكوافيرات وعلى المحلات وعلى المطاعم، على أكل الدليفري، وكل حاجة بتجيبها جاهزة يا ابني، مش مخليلك فلوس يا حبيبي. هعمل ايه يا بابا؟ طيب ما انا مش عايز ازعلها يا بابا، هي عايز الفلوس دي، عايزة تشتري شوية حاجات لنفسها. يا ابني ما تطوحهاش يا حبيبي في كل حاجة، يا ابني ما تخليهاش كده تحكم عليك في كل حاجة يا حبيبي. خليك انت راجل البيت، وانت اللي تمشي امورك، وانت اللي تكون لها كلمتك تمشي. معلش يا بابا، احنا في رمضان بقى، وانا عايز الشهر ده يعدي على خير معانا يا بابا. وكل سنة وانت طيب يا بابا يا حبيبي، تعيش لنا كل سنة. قول معلش ان كل سنة وانت طيب يا حبيبي، خلاص بقى عشان خاطرك يا حبيبي، بكرة اجهز لك ال20,000 اللي انت عايزهم يا حبيبي. لما افرح حبيبتي بقى واقول لها يا انشراح، تعالي يا انشراح، انا عايزك يا انشراح. حاضر يا حبيبي، اديني جايلك اهو. خير يا حبيبي؟ قول اللي عندك. يا ترى عملت اللي قلتلك عليه ولا لا؟ يعني يا حبيبتي هجيب لك اللي انت عايزاه، وعملت اللي انت قلت لي عليه يا حبيبتي، عشان انا ما اقدرش على زعلك. ولا باباك سمعك الاسطوانة المشروخة بتاعته كل ساعة والتانية يقولك مراتك حاكمة عليك؟ بيت ولا حاجة، ده اللي سلم لي عليها. احنا بس اللي انت عايزه يا حبيبي هاتوه لها، ولا يهمك يا حبيبي اللي انت عايزه خده. كده انا بفكر حاجة تاني.